بغيتي وجهك يولي كي المراية في صباح العيد. عييتي من التعب والشحوب وبغيتي شي حاجة تخلي كلشي يسولك اش درتي لوجهك. اليوم غنعطيك السر اللي غيخليك تستغناي على ال fond de teint وتخرجي بوجهك صافي وابيض ومنور. غير خليك معايا وشوفي النتيجة المبهرة في آخر الفيديو. السلام عليكم يا غزالان، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. اليوم جيت وجبت لكم الهمزة ديال قبل العيد. هاد الماسك اللي غنشارك معكم اليوم ماشي غير تبييض، هذا راه booster ديال النضارة. وعلاش هاد المكونات بالضبط؟ الروز مطحون هو سر الجمال الاسيوي، كيقشر البشرة ميكروسكوبيا، كيحيد الخلايا الميتة وكيصفي الاطراس ديال الحبوب. والنشا او مايزينا معروفة بالبوتوكس الطبيعي، كتجبد البشرة، كتسد المسام الواسعة وكتعطي واحد البيوضه ناصعه. والياغورت الطبيعي هو المرطب السحري، فيه حمض اللاكتيك اللي كينقي البشرة من العمق وكيعطيها ديك اللمعة الصحية. يلا نوضي معايا للكوزينه، المكونات سهلة وموجودة عندك. غتحتاجي معلقه كبيرة ديال الروز مطحون مزيان وغربليه باش ما يجرحش الوجه، ومعلقة صغيرة ديال النشا، وجوج معالق كبار ديال الياغورت الطبيعي المسوس. والطريقة سهلة، كنخلطوا الروز والنشا هما الاولين، عاد كنزيدوا الياغورت تدريجيا حتى كيولي عندنا خليط كريمي كيشبه الماسك ديال الشركات الكبار، وخاص القوام يكون ثقيل شوية باش يشد لينا في الوجه. قبل ما تديري الماسك ضروري وجهك يكون مغسول بالجيل المنظف ديالك بماء دافي باش يتحلوا المسام. طبقي الماسك على وجهك وعنقك، وما تنسيش العنق باش ما يبقاش الفرق في اللون، وغنخليه من 15 حتى ل 20 دقيقة حتى يبدا ينشف. وفاش تبغي تغسليه ديري حركات دائريه خفيفة باش هذاك الروز يحيد ليك الرؤوس السوداء وجلد الميت، وغسلي بماء بارد باش تسدي المسام. شوفي وجهك في المراية دابا، غتحسي بواحد الرطوبيه ونعومه بحال بشره الدراري الصغار. هاد الماسك ديريه جوج مرات هاد السيمانة اللي باقا للعيد، وردي عليا الخبار. الا عجبك الفيديو واستفدتي منه ما تنسيش تخلي لي like واشتركي في القناة وبارطاجي الفيديو مع صحاباتك باش كلنا نعيدوا منورات. عيدكم مبارك سعيد مسبقا، وبالسلامه عليكم.